اهلا وسهلا بكم الناس الكل في حلقه جديده من اوتو برو. على سي اليوم اون كومباكت بريميوم اخر جيل نتاع البي ام دبليو سيري 1 باش تنافس ديريكتومون لي زودي A3 لي مرسيدس كلاس A. وجينا للبلاد حتكشي لالمانيا بور ان اسي كومبلي في الفيرسيون عاديه والفيرسيون ام 135 اللي عندها فوق 300 زيله. ما قبل هذا سمير أوتوبرو الجمعة هذه باش نتابعوا الشامبيونات دو تونيزي دو دريفت وباش نعملوا جولة مع لي باسيوني دو لا مارك إيطاليان ألفا روميو في تونس. في لوكازيون أوتوبرو اخترنا لكم سوس كراهب بيجو 208 وغولف 7. وكي العادة ما تفرقوش ليسي مع صدري اسكندر اللي جرب البي ام دبليو سيري 1 جديدة. الجامعة التونسية للسيارات نظمت لا دوزيام مانش من الشامبيونات ناسيونال دو دريفت نهار 19 أكتوبر. المانش هذه كانت في سيركوي كارتينغ مونستير، عملوا عليه تغييرات وزادوا دي زوبستاكل، حاجة اللي تخليه يولي ان سيركوي تري تكنيك. المانشة الثانية نتاع الدريفت نتاع الشامبيونا ناسيونال دو دريفت لعبناه المرة هذه في مستير. مستانسين نلعبوا في سيركوي نتاع كارتاج. قبل عندنا شوية صعوبات معناها بوغ تروفي ان امبلاسمون، خذينا لا سوليسيون بروفيزوار. اليوم لعبنا في سيركوي نتاع كارتيك، الحمد لله تعدى نهاير مزيان على الاخر. سيركوي صعيب شويه، حاجه جديده خاطر حياتنا كامل نلعبوا في ان كار بارك معناها في بطحه فيها دي زوبستاك. مره هذا سيركوي دونك سي ان سيركوي دو كارتينغ زدناه دي زوبستاك تكنيك برشا. الحمد لله نشكر اصحابي الكل، نشكر كلوبي الكل اللي من غيرهم بالطبيعه انا مانيش موجود لهنا. ليكيب أوتوبرو كانت حاضرة نهار السبت 26 أكتوبر في شوروم إيطالكار في اللاك، وين تنظم لو بروميير راسومبلومون دي زالفيست في تونس، ميتينغ يلم المغرومين ولي بروبريتير دي ألفا روميو.
احنا دي زاماتور d'Alfa Romeo. لمينا بعضنا sur Facebook. La majorité ما نعرفوش بعضنا، نعرف بعضنا sur les réseaux sociaux، عمرنا ما شفنا بعضنا. Alfa Romeo, c'est des voitures وقت نسوقهم on est directement sous le charme. قلنا il y a un sentiment d'appartenance. قلنا علاش ما نتقابلوش نعملوا ميتينغ. C'était spontané. كنا باش نقعدوا ايور، جات فكره قلنا كونتاكت ايتالكار، ايتالكار يعطيهم الصحه. وفروا لنا لو باركينغ، عملوا لا ريسبسيون اي لو برانش اي فوالا بارك الله. اون بريفو ان نومبر اقل برشا من هكا وجايو برشا ناس. بروشينمون ان شاء الله باش يكون ان كلوب، اون با ان كلوب بور لانستون. ان شاء الله بروشينمون تكون دون ان كادر جوريديك. Pratiquement les modèles de Alpha جدد كلهم représentés. C'est une occasion اللي نحن باش نتعرفوا على بعضنا ونعملوا خرجات. On crée une communauté Alfa Romeo في تونس où on partage ce plaisir de conduite et le fait d'être propriétaire de cette marque. Bright lights that got me, bright lights that got me home. Bright lights that got me, bright lights that got me home. C'est une communauté qui se crée de plus en plus, et puis nous avons profité également donc de cet événement pour mettre à niveau donc notre service après-vente, la disponibilité des pièces de rechange des anciennes voitures notamment. Donc un ancien alpiste qui a besoin d'une pièce de rechange, on peut la lui commander. Et nous allons signer une convention donc avec tous les alpistes pour leur faire profiter justement d'une carte de membre qui leur fera bénéficier d'une baisse de prix sur les pièces de rechange. وصلنا دوك للاسم تاعنا اليوم في اوتو برو البي ام دبليو سيري 1 اخر جيل الثالث، خرجت توا عندها 15 سنه، دوك غيرتها تقريبا كل 7-8 سنين. الوغ بي ام دبليو معروفه بالفيابيليتي والسبورتيفيتي نتاع كرهبه في العاده دي بروبولسيون في العاده، خاطر اليوم الكهرباء هذه ولات اون تراكسيون، يعني القوه الكل تتعدى للعجل القدامين. عندها دوك نفس البلاتفورم مع لي بي ام دبليو اكس 1 اكس 2 والسيري 2 مونوسباس. النتيجه الكابو موتور اصغر من قبل، اما عندها يمين فلويد خاصه على جناب الشبابك التيلانين ماشيين يصغروا، ومن القدام لاذوي جواد ماشيين على طول الفاس افون. كالوندر جديده زاده ما عادش اون دو بلوك كيما قبل، نفس البلوك كيما تنجموا نشوفوا هوني عندنا اون فيرسيون موتور سبور، دونك ان باك سبور افيك دي زونتري دير على جناب. الديسان تاع الكالوندر زاده متغير كيما اللون الكهرباء بلو موتور سبور. رغم التالي زادة تغيرت على قبل، خاصة لاذوي اللي ولاو أجود برشا. أنا بارتي هذه اللي تعجبني أكثر وحدة في الكهرباء، خاصة بالباك ام افيك لي دو غروس سورتي ديشابمون، وما تظهرش هكا أما أقصر من قبل، أقصر بشوية نص سنتي، أما في نفس الوقت ربحت الفضاء دايوغ فايد باش نكتشفوها من الداخل. من الداخل تحسنت برشا على قبل، فينيسيون هايله. ذكرنا نوفيل سيري 3 دايوغ البلانش دو بور تاع البي ام دبليو سيري 3، نلقاو لي كونتور ديجيتال، الجراند ايكران هذايا تحت منه ان بتيت ايكران للكليماتيزاسيون مزيان برشا، سي تري براتيك. البلوك هذايا الكل ولا للكليماتيزاسيون، كل شيء كالعاده عند بي ام دبليو داير للساق، سي نورمال نجمو نقولوا متخصو كان هو. عندنا دوك ليكرون هذا كبير تاكتيل واضح برشا، اما نجموا نتحكموا فيه بالمولات هذه، وهذه حاجه هايله خاطر لي زيكرون تاكتيل
يستحقوا اكثر كونسنتراسيون، اكثر وقت نقعدوا نغزروا لهم ونضيعوا الكياس. بالمولات هذه نجموا نعملوا كل شيء كي ننزلوا على هوم. عندنا لي ديفيرونت فونكسيون تاع الكهرباء ميديال، جي بي اس، كار زاده. في الفيرسيون هذه سبور نتاعنا نجموا نختاروا بليزيور مود دو كوندويت، اون كونفيغوراسيون سبيسيفيك زاده نتاع كهرباء تمشي من السسبونسيون للديريكسيون حتى تكشي البوات دو فيتاس. Alors le Mercedes Classe A, sa concurrente directe عملت البوز كي خرجت عملوا بالتكنولوجيا اللي كانت موجوده فيها بي ام دبليو. تعطينا دونك اليوم زاده كهرباء كونكتي كونترولاب بصوتنا بالتليفون زاده. بون مازلنا ما نجموش نسوقوها، ما نجموا نخدموها، نجموا زاده نحلوا ونسكروا البيبان، نلقاو زاده لورديناتور دو بور في التليفون. بروميير مونديال زاده عندنا اون اوبسيون. بون ما نعرفش كان باش تصلح برشا، اما الكهرباء تسجل لي 50 ديرني متر اللي عملناهم ونلقاو فلسه كي ننزلوا عليها تنجم توخر لي 50 ديرني متر هذوما بنفس الطريقه. بون الشيء هذا ينجم يصلح كان نلقاو مثلا كيس مسكر ولازمنا نوخروا توخر وحده من غير ما نمشي الوضع. واحنا اليوم دوك جاتنا الفرصه باش نجربوا 7 فيرسيون سبور. دونك نعملوا اون بتيت بارونتيز عليها. عندنا لي تو نوفو سياج باكي موتور سبورت مزيانين برشا افيك روبوستات انتيغري، ابي لاتيرال خارق العاده، دي رابيل موتور سبورت زاده، ان éclairage lumineux شباب برشا، فولون ام بيداليي اون الومنيوم و سور بيكور زرقاء على تابلو دو بور. alors نتعديهم من التالي. حاجه مهمه برشا في الكهرباء هذوم لي كومباكت خاطر ماهمش طويل ياسر. دوك نحبوا في ضعفي وسطهم. بي ام دبليو خدمت برشا الفولي هذا. دوك انا طولي فوق المتر 80. عندي في ظهر للساقيه زاد الكاردو توا باهيه 3 بلاس. التونيل سنترال اللي كان موجود قبل للبروبولسيون نقص، دوك ولات تهز 3 من الناس بالمرتاح. نلقاو راحتنا في وسطها زاده افيك دي بور يو اس بي. كان نبداو زوز ان اكودوار سنترال افيك بورت بوبلي. حاجة أخرى مهمة في الكهرباء هذا هو الفوليوم دو كوفر. زادت كبرت فيه، ربحنا 20 لتر بالمقارنة مع الموديل القديم. عندنا هوني 380 لتر. اي اوفرتور الكتريك، حاجة نادرة برشا على الكهرباء هذم الصغار. بي ام دبليو كي العادة تخمم على الراحة تاع حورة فيها. عندنا كوفر دونك غرق افيك ان باك دو رونجمون. باش تعرفوا كل شيء على الاكtualité automobile في تونس وفي العالم avec les news de la semaine. Audi Sport كشفت على لا فيرسيون دو كورس نتاع الار 8 لا ار 8 ال ام اس جي تي 4. كوتي استيتيك تشبه الموديل دو برودكسيون مع تغييرات صغار باش تكون بلو سبورتيف بلو ايروديناميك. تحت الكابو نلقاو موتور V10 اتموسفيريك 5 لتر 2 قوته 495 زيله وترانسميسيون ا دوبل امبراياج ا 7 رابور. البي ام ام 2 سي اس اسرع كوبي كومباكت بريميوم باش يتصنع ا 2200 اكزومبلير. البويسونس نتاع الموتور 6 سيلندر اون ليني 450 زيله، والاهم اللي باش ترجع لبوات مانويل ا 6 رابور وباش تكون متوفره بوات اوتوماتيك ا 7 رابور. كوتي ديزاين نلقاو دي éléments en fibre de carbone ou des jantes de 19 pouces. وتوا باش نشوفوا لا فيرسيون بلاك بادج نتاع لو اس يو في دو لوكس رولز رويس. ان موديل سبيسيال يتميز خاصة بالنيفو دو بيرسوناليزاسيون élevé. نلقاو دي فيرسيون en fibre de carbone مرصعين بالديامون ودي ماتيريو دو لوكس اخرين. كيف ما تشوفوا الكرهبة كلها سومبر، لي بوانيي لا كالندر و لي كانيول d'échappement نوار. الرولز رويس بلاك بادج فيها موتور بيتوربو دو 6 لتر 7 قوته 600 زيلة ويوصل لل 100 كيلومتر في 4 ثواني فاصل 9.
الأودي RS Q8 يحطم الرقم القياسي في السيركوي دو نوربورغرينغ 7 ثواني فاصل 44 ويولي أسرع SUV في العالم ويتغلب على GLC AMG 63S. الأودي RS Q8 في موتور V8 بيتوربو قوته 600 زيلة وباش يتعرض أول مرة في لوس أنجلوس نهار 20 نوفمبر. في الفيديو انسوليت باش تشوفوا زيادة دراج ريس غير عادية ما بين بورش 911 وأوبيل كاديت. بالطبيعة البورش ربحت الكورس أما الديبار متاع الأوبيل كاديت كان أسرع.